من ربطة جلاج وحدة 3 أصناف حلو رمضاني ما منستغني عنه أبدا. رح قلكن على كل أسرار نجاحه معكم بالبيت، وحتى لو انتي أول مرة بتعمليه رح يطلع ناجح وطعمه ولا أروع. وإذا عجبكن الفيديو ما تنسوا اللايك والشير. يلا نبلش على طول. رح نبدأ بتحضير القشطة لأنه نحن محتاجين تكون باردة. رح استخدم كيلو حليب. الكيلو حليب رح ضفله كوب من دقيق السمولينا الناعم اللي هو دقيق البسبوسة. رح نضيفله السكر حسب الرغبة. حنكهه بالفانيليا والمستكة، رح يعطيه طعم ولا أروع من هيك. وفي إضافة هنضيفها لما نخلص من غليه على النار. رح نحركه على نار متوسطة لحتى يتقل معنا القوام ويصير بهذا الشكل الجميل. هلا فيكم بهاي المرحلة تضيفوا معلقة زبدة، بس أنا استغنيت إني أنا أضيف الزبدة لأنه الجلاج هضيفله سمنة. رح ضفله ماء الورد، وهذا اختياري بس صدقوني بيعطيكن نكهة رائعة جدا جدا. فيكن كمان بدل ماء الورد تضيفوا ماء الزهر. هلأ منغطيه ومنشيله على جنب لحتى يبرد، ونجيب ربطة الجلاج. رح قلكن كيف رح نقطعها بطريقة كتير سهلة، وكمان ما رح نحتاج لأي أدوات نهائيا، ولا حنقيس ولا مسطرة ولا غيره. وبنفس الوقت كمان نحن ما رح نرمي منه ولا فتفوتة. حتقليلي شو أحسن نوع جلاج ممكن استخدمه؟ أفضل نوع هو الجلاج السايب. فعلا عن تجربة أنا جربت ماركات كتير وأصناف كتير، هو كان هاد أحسن شي، ولا بيتفتفت ولا بيتقطع، وبيبقى شكله كتير حلو. هو بس بيبقى محتاج شوية تنسيق بالبداية لأنه هتلاقوا فيه أطراف ما مقصوصة منيح. قطعت أول مستطيل، أنا ما أخدت له قياس وقطعته بالسنس. هلا رح بلش قطع التاني كمان على نفس المقاس، فحطيته فوقه مشان يكونوا متناسقين كلياتهم نفس الحجم ونفس المقاس. هاي الطريقة كتير عملية لستات البيوت اللي هي ما بدها توجع راسها ولسه هتقعد تقيس وهي صايمة. فهي الطريقة كتير عملية وسهلة، وحتشوفوا النتيجة انتو كمان بنفسكن بالآخر. هلا أنا أخدت الكمية اللي أنا بدي إياها، واللي باقي كتير مهم نحافظ عليه لأنه هو بينشف بسرعة وحساس. هلا بعد ما أنا قطعته لمستطيل رح بلش قطعه لمربعات. لازم نحاول بقدر الإمكان إنه يكون شغلنا سريع، ما ياخد وقت لحتى الجلاج ما ينشف بين إيدينا ونحن عم نشتغل. أي شي نحن لو نحن هنعمل كميات منه لازم نغطيه بفوطة تكون ما رح قلكن تكون مبلولة، تكون رطبة أو مندية لحتى نحافظ على طراوته. هلا بهاي المرحلة رح بلش زبط المقاسات بالضبط لحتى يطلع عندي مربع طابق وما في أي أطراف زيادة نهائيا، يبقى شكله كتير حلو بالتقديم. رح نبلش نطوي الزاويتين على بعض مثل ما انتو شايفين أنا عم بعمل، وبعدين كل الأطراف اللي زيادة اللي هتبقى برا هتبقى هي خلص أنا رح قصها بالسكينة أو بمقص، وبهيك رح يكون أنا عندي الشكل متناسق تماما، والأطراف ما رح نرميها. شايفين أنا عدتلكن تاني وحدة، ورح حاول أنه أنا أجيب لكم الكاميرا أكتر. بس طبقتن هيك على بعض وقصيت الطرف هذا اللي زيادة عن حاجتي، وطبعا رح حطن جمعن بصينية. سهل كتير كتير وما أخدت معي وقت. أنا حضرت على فكرة الحلو هاد حضرته وأنا عم بطبخ، يعني ما أخد معي وقت أبدا أبدا بالتحضير. هلا رح بلش رصهم بالصينية بعد ما أنا حضرتن. ومثل ما قلنا كتير مهم إنه الجلاج حساس، فما ناخد وقت كتير بين التقطيع وبين إنه إحنا نرصه بالصينية. أنا لحتى استغل الوقت حطيت سمنة على النار سيحها. المهم إنه السمنة ما تكون سخنة لدرجة شديدة، يعني أنا بس مجرد سيحتها على نار هادية. رح نغرقه سمنة، وما تقلقوا لأنه هي السمنة اللي زيادة لما بيطلع من الفرن منصفيه. يعني هو إحنا حطيناه خلاص هيك، بس لما بيطلع من الفرن أول ما يطلع السمنة هي كلياتها رح تكون في زيادات كتير رح نصفيها. يعني هو رح ياخد كمية قليلة جدا من السمنة. أنا محمية الفرن ورح دخل أول صينية. هلا بعد ما خلصنا من الوربات نيجي بقى للحلو التاني اللي هو قمة باللذاذة والسهولة، يعني يمكن يتحضر معكم بدقيقة واحدة.
هلأ هي اللي اتبقت مني الجلاج اللي أنا كنت مغطيتها وحاططها بكيس، راح قصها على قد الصينية اللي راح حطها فيها مهما كان شكل الصينية، مدور مربع مستطيل ما حيفرق معنا. كمان هاي الزيادات ما رح نرميها، رح نحافظ عليها لحتى نشوف شو رح نعمل فيها. أنا بمناسبة الفالنتاين عملت لكم إياه على شكل قلب. هذا الحلو من ألذ الحلويات الرمضانية بسوريا، حلو شعبي على مستوى عالي جدا جدا، بيسموه النهش. كتير كتير طيب وسهل، وما حتتخيلوا قديه بيتحضر معكم بسهولة بدقيقة واحدة. يعني والصدقا بدقيقة، ما أخذ معي أكتر من دقيقة. منقصه على قد الصينية اللي نحنا بدنا إياها أو حنعمل فيها مهما كان مقاس الصينية. أنا لأني كنت عاملته بصينية التشيز كيك، فأنا حطيت تحته صينية لحتى ما ينزل لي سمنة بالفرن. نيجي بقى للزوايد اللي اتبقت عندي، رح أعملكن منه أحلى تحلاية سهلة وما بتاخد وقت أبدا. حطيتهم بصينية وقعدت قص فيهم بالمقص، وفيكن تقطعوهم بالسكينة. رح نفرفدهم كتير منيح عن بعض، المهم انه ما يكون ورقات الجلاج لازقين ببعض، لازم كله يبقى مفرفد تماما على الآخر. وبعدين رح ضيف السمنة نفس الشي، مسيحتها بس مالها سخنة، بتغلي. الفرن شغال ومحمى، رح دخلهم هن الاتنين على الفرن. بس انا هدول الزوايد اللي انا ضفت لهم سمنة حبيت انه اتأكد انه السمنة دخلت لهم كلياتهم لحتى يتحمصوا معي كتير منيح. هيك الصواني صارت كلياتها بالفرن. نيجي للكريمة، انا رح ضيف لها كيس كريم شانتي واضربها بالمضرب الكهربائي. بس قبل ما اشغل المضرب الكهربائي اتأكد اني انا خلطتهم مع بعض لحتى البودرة ما تطير بكل مكان. فيكن تستغنوا عن هاي الخطوة، بس هي بتعطيكن قوام للقشطة كتير كتير طيب. وفيكن كمان تستغنوا عن الكريمة البودرة وتضيفوا بدالها قشطة طبيعية، تضيفولكم معلقة أو معلقتين كمان، رح يعطوها نكهة كتير كتير طيبة. نيجي بقى للجلاج بعد ما طلعته من الفرن، شوفوا كيف شكله مورق وحلو. كتير كتير الطريقة سهلة. أنا محضرة قطر عندي عبارة عن كاسة سكر مع نص كاسة مي وعصرة ليمون، خليتهم يغلوا على النار 4-5 دقايق لحتى تقلوا عندي وصار قوامهم مثل العسل. بفرشاية رح رش عليه من هذا القطر وما رح نغرقه لحتى يضل فيه قرمشة، وبيبقى طعمه كتير طيب وسكره خفيف، ما رح نحس بأي مشاكل بالسكر أبداً. هلأ نيجي للنهش. النهش هتلاحظوا انه طبقاته سهل انه هي تنفصل عن بعض. انا رح افصل طبقتين، انا رح اعملكن اياه بطريقة شوي مختلفة. رح يكون طعمه ألذ بكتير. حطيت رشة عسل خفيفة، وبعدين رح بلش حط من القشطة تبعي اللي انا محضرتها. الكمية اللي بتحبوا تضيفوها حسب الرغبة. انا بحب تكون القشطة تبعه كتيرة وحلوة، هيك تعطيه طعم كتير لذيذ. نفردها بكل نعومة، ما نبقى خشنين ونحن عم نفرد، لأنه هي الرقات عنا هشة جدا. شايفين كيف شكله كتير، ما رح قلكن كمان يعني مو بس الشكل، طعمه كتير كتير طيب. هلا بعد ما فردنا القشطة عليها رح نرجع الطبقات اللي نحن شلناهن. هلا شايفين هاي الزوايد او الاطراف اللي نحن حمصناهن، رح بلش افركهم بايدي وكسرهم. انا بدي احجامهم تكون صغيرة، مو هذا الحجم. ليه؟ حتشوفوا هلا شو رح نعمل فيها. كسرتهم كلياتهم تحت ايدي لحتى اتأكدت انه ما في اي شي لازق ببعضه. رح نيجي مرة تانية للنهش، وهي اضافة من عندي جربوها كتير كتير طيبة. رح ضيف كمان قشطة وتوصوا كمان بالقشطة. نحنا كتير بنحب القشاطي برمضان. انا بصراحة ما توقعت هذا الحلو يطلع بهالحلاوة لما عملته بهاي الطريقة. كتير كتير لذيذة وعطته طعم يعني اغنى بكتير من الاول. هلا بعد ما فردتها للقشطة شو رح اعمل؟ شايفين الاطراف اللي انا كسرتهم؟ رح بلش اني انا حطهم من فوق. حيعطيه طعم لذيذ جدا جدا وشكل كمان كتير حلو. جربوه وما رح تندموا ابدا على مسؤوليتي.
وناجح جدا، هتلاقوه كلياته فيه قرمشة ولذاذة، والقشطة ذات نفسها طعمها كتير كتير طيب، نكهتها كتير طيبة، المسكة مع ماء الورد، يعني شي فاخر. شايفين؟ كتير كتير لذيذ. هنشيله على جنب ونيجي بقى للوربات. الوربات فيكن تفصلوا المثلثات عن يعني المثلث هاد تفصلوه نهائيا وتحطوا القشطة وبعدين تطبقوه فوق تطبيق، وفيكن تخلوه موصول ببعضه وتحشوا القشطة من جواته. وللسهولة أكتر فيكن تعبوه بكيس وتقصوا طرفه من قدام وتحشوا فيه الوربات، وهيكون أسهل عليكم بكتير. أنا يوم اللي حضرتهم كنت صايمة ومستعجلة، فيعني قلت لحالي يلا عبيهم بالمعلقة على السريع وخلص. الكميات والتزيين متل ما بتحبوا. شايفين كيف شكله؟ كتير كتير طيبة، وبعدين أنا دعمتها بالقشطة من جواتها، كانت رهيبة، ضلت مقرمشة لتاني يوم. وتعالوا بقى على الاختراع تبعي اللي أنا عملته باللي باقيين عندي من الجلاج اللي أنا كسرته. بدي قلكن إنه هذا اختراع من ألذ الاختراعات اللي أنا عملتها، رائع جدا. رشة عسل خفيفة ما رح كتر. حلاوة هاي الأكواب إنه الخيارات فيها كتيرة ومفتوحة، فيكن تضيفوا كمان مع القشطة مكسرات، فيكن تضيفوا فاكهة، قطع فراولة، قطع مانجا. مثل ما الكنافة بالمانجا أخذ مكانتها بالأسواق، لازم كمان الجلاج بالمانجا ياخد مكانته حقه بصراحة، ومن ألذ الحلويات اللي نحنا ممكن ناكلها. هلا أنا ضفت القشطة تبعي، رح بلش حط الطبقة التانية. فيكن تعملوه طبقات كمان أكتر من هيك، بس هو طبقتين كان كافي، وأنا خليت طبقة القشطة كبيرة شوي. كتير كتير سهل وقمة قمة فعلا بالروعة. هذا كمان غير بساطته، بسيط جدا، يعني هو نفس المكونات بس نحن عملناها بأشكال مختلفة، وكمان فيكن تضيفوا إضافات تانية. أنا حبيت أعملكن يا بسيط جدا بدون إضافات كتير. زينته بجوز الهند، فيكن زينوه بالمكسرات، فيكن زينوه بالفستق، رشة عسل خفيفة ورشة جوز هند، وهيك حلوياتنا صارت جاهزة. كل هدول بربطة جلاج وحدة بس. فعلا يعني أنا ما رميت منها ولا فتفوتة، وعملت لي 4 أكواب من هذا الشكل. كتير كتير سهلة وراقية جدا، وطعمها رائع، وضلت محافظة على قرمشتها لتاني يوم. جربوها انتو كمان وقولولي رأيكم بالكومنتات. وإذا وصلتوا معي لهون بشكركن كتير من كل قلبي. انتظرونا بوصفات جديدة وفيديوهات كتيرة جاي بالطريق، وما ننسى انه اي وصفة لحتى تكون حلوة لازم نحن نقدمها بكل حب. سلام.